انا هقعد اليوم كله قاعد بتفرج على التليفون، مش هنخلص النهارده. بسمة اللي بتاخد الفلوس يا عبدو. يا معاك علي، انت مش قلت لي ان مصطفى هو اللي بياخد الفلوس؟ اكيد شفت بعينك الاتنين. امك. ايه هو اللي امي؟ امك يا اخويا اللي بتاخد الفلوس. بص دخل الاوضه. لا مش امي. لا يا امال ايه ده؟ مش دي الكاميرا، مش ده الموبايل اللي انت حطيته؟ والله مش امك اللي داخله دي؟ والله انا على طول بشوف مصطفى. بتشوف مصطفى بياخد الفلوس يوم وامك بتاخدها يوم وتلاقيك انت كمان بتاخدها يوم. لا. وعايز تفصل عليهم عشان تطلع منها. ده انا هوريكم الويل اقسم بالله. يلا روح. ماشي.